مسلما على الرسول المقتدى، مصليا ومسلما على الرسول المقتدى وآله وصحبه الذين هم سرج الهدى. ما في المقام لذي عقل وذي أدب، ما في المقام لذي عقل وذي أدب من راحة فدع الأوطان واغتربي، من راحة فدع الأوطان واغتربي. سافر تجد عوضا عمن تفارقه، سافر تجد عوضا عمن تفارقه. وانصب فإن لذيذ العيش في النصب. إني رأيت وقوف الماء يفسده، إني رأيت وقوف الماء يفسده. إن سال طاب وإن لم يجر لم يطب، إن سال طاب وإن لم يجر لم يطب. والتبر كالترب ملقا في أماكنه، والتبر كالترب ملقا في أماكنه. والعود في أرضه نوع من حطب، والعود في أرضه نوع من حطب. فإن تغرب هذا عز مطلبه، فإن تغرب هذا عز مطلبه. وإن تغرب ذاك عز كالذهب. حضرة رئيس الاحتفال الموقر والأساتذة الأجلاء والإخوة الحضور جميعا، أولا وقبل كل شيء أقدم إليكم تحية مسنونة مملوءة بعبير الأخوة والمحبة والمودة، أصالة عن نفسي ونيابة عن جميع أعضاء النادي الأدبي. أحييكم تحية العلم، تحية السلام، تحية الفكر. فالتحية في هذا المقام وفي كل مقام هي السلام، تحية الإسلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور الكرام، نرحب بكم ترحيبا حارا بقلوب منبسطة ونفوس فرحة سارة تملأها البهجة والفرحة والمسرة. ونرحب بكم بعواطف نبيلة ملأها الحب العميق، ونحن نبدي نحوكم سرورا كثيرا، ونشكركم شكرا جزيلا بعواطف جياشة تتدفق بالامتنان الكبير والتقدير اللائق بأنكم شرفتم حفلتنا بحضوركم وشجعتمونا بتلبية ندائنا الخالص، وأكرمتمونا بقدومكم الميمون مع أشغالكم المتراكمة وأعذاركم الكثيرة. ونستقبلكم استقبالا حارا بحرارة وبشرة، ونقدم إليكم طاقات الأزهار بأنكم كرمتم حفلتنا بحضوركم، وقد أحاط بكم قلة الأوقات والأشغال اليومية المهمة المختلفة. يا أبناء الجامعة الكرام، إن هذه الليلة لنا ليلة القدر، والساعة ساعة العيد. لا يمكن لنا أن نعرب عما يجيش في
من بالغ الفرح وكامل السرور على مجيئكم المشكور. أيها السادة الأكارم، أنتم تشعرون وتحسون كاملا بأن البشر يتلألأ في جباهنا والفرح يظهر على أفواهنا والسرور يبدو من أفئدتنا. ولم لا نفرح؟ ولم لا تبدو البشرى على وجوهنا وقد أتانا الليل الذي كنا ننتظره بكل أمنية بالغة وحنين كثير وشوق كبير، وذلك أن جمعيتنا الحبيبة النادي الأدبي قد عقدت احتفالها النهائي بكل شوق ورغبة وبكل أبهة ومسرة. ولا ريب أن هذه الفرصة فرصة الذهبية السعيدة الميمونة هي فرصة سارة، إذ لا يقدم فيها إليكم إلا ما يسر قلوبكم ويثلج أفئدتكم ويقر عيونكم ويشرح صدوركم من تلاوة القرآن الكريم والقصيدة المطربة بألحان مشجية والخطب الداعية إلى سلامة الأفكار والمحادثة الشائقة الجذابة وما إلى ذلك. أيها الحضور الأفاضل، أنتم تعرفون جيدا أن الجيش دون ما قائد والجماعة دون ما رائد على وشك الهلاك، فربما يكون هناك جيش قد ضل الطرق وأخطأ الغرض لكونه متجردا عن سيادة أحد وقيادته. هذا الشعور يحثنا على أن نتضامن ونتوحد تحت ظلال قائد مسؤول يحفظنا من الحر والشر في ممارسة تنظيم أمورنا، وننتخب على طريق سلفنا لرئاسة هذا الحفل الميمون شخصية عبقرية قد جمع بين الفكر والرأي وبين العلم والعمل وبين الحسن الظاهر والباطن. فلهذا الغرض السامي التمس من الأخ محمد أرمان اللوني فليتفضل مشكورا. محمد أرمان اللوني.